السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشباب، نتمنى تكونوا بخير. الإخوان، في هذا الفيديو جبت لكم أحسن محاكي حاليا كاين حاليا في بالنسبة للعبة فري فاير، أحسن محاكي نقصر به FPS مزيان كما كتشوفوا معنا 400 300 كذا، وهاد ال FPS على حسب ال PC ديالك. انا عندي PC متوسط، فهمتي، راه عندي 400. عندك PC شوية ناقص راه غادي تكون عندك 100 100 حتى 150 هكاك الا كان عندك PC ناقص. اما الا كان عندك PC شي Ryzen 7 9800 X 3D ولا شي لعبه، راه يكون FPS هربان الصراحه، اللي هو محاكي optimisé بزاف الصراحه، اللي هو كنت لحت لكم فيديو عليه. محاكي مزيان، فيه aim مزيان، game smooth، ما ملاقياش. على حسب ال PC عاوتاني الدراري، فهمتي، عندكم PC ضعيف راه حسنا، فهمتي، ال FPS غيكون عندكم ضعيف زعما. donc بلا ما تجيو des commentaire ات ما نجحش ليا المحاكي، ما نجحش ليا. خويا، عندك i5 quatrième و 4 جيجا في ال RAM، راه باينة ما غاديش يكون عندك FPS مزيان، باينة باينة باينه. اما عندك PC شويه، عندك شي Ryzen 5 6 5600 X الفوق، شي حاجة حتى 3500 X الفوق، راه مزيان بالنسبة لفري فاير. ويكون عندك GPU ماشي مهم، carte graphique هاد ال game ماشي مهم الصراحه، فهمت. المحاكي اللي هو هذا كنت لحتو لكم هو EVGA. بغيتو نوبتيميزيوه، دابا نوبتيميزيوه معاكم. المهم محاكي زوين الصراحه، محاكي من احسن المحاكيات كاينين، فيه حتى ال aim مزيان، فيه كلشي مزيان. المهم سمحوا لي راه كنت طلعت شوية في الكلام، ما فهمتش، ما ناعسش، هادشي علاش كتلف لي الهضره. المهم اول حاجة الدراري، ال émulateur غنخليه لكم لتحت. ال émulateur اللي فيه مزيان، كتدخل ليه، كدير له installer، كيتانستالا، ما محتاجش تلعب في هادشي كامل. هادشي كيجي مريقل، هادشي كامل تريقل فيه حتى لعبه. هادشي كما قلت لكم ما تريقل فيه حتى لعبه، زوج ارشيف ما ديالاش. المهم ما تريقلو فيه والو، كيجي كلشي مريقل. الحاجة الوحيدة اللي غتبدلوها تدخلوا ال compte ديالكم. ملي تدخلوا ال compte ديالكم تخرجوا، قادو التليفون، ديروا شياومي ريدمي نوت 9 M 2003 G 15 SG. هادشي اللي غتبدلو صافي، اما الباقي خليوه كما كان. كما كتشوفوا معنا ال FPS راه 130 fixe وكذا، ال game smooth، تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. وكلينا راه ما ديروش هذاك الفيديو اللي كنت لحت لكم بالزيت، ها باش تشوفوه. ايوا باش تشوفوه راه clean الدراري، اللي عنده راه عنده صافي. راه هذاك الفيديو اللي حبيتكم باش تعرفوا بلي بنادم كيعرف لكم اكثر ديال اليوتيوبر الجيران ديالنا حنايا. Ça fait longtemps ما لعبش فري فاير. شوفوا يا شباب، aim جبار، هو راه مزيت. المهم اول حاجة ملي غتانستاليو المحاكي، غتجيو لل paramètres. هادشي راه باين، هادشي راه système graphique وكذا. دير browse، ندير browse، تمشي ل هذا program file، تمشي لهاد اللعيبة EVGA، هو هذا. غتجيو for GPU، ديرو add. انا هي ما مديرلاش add باش تشوف شي ولا ياك. غنديرو browse عاوتاني، غادي نديرو PSDK، غادي راه زايدها انايا، غديرو لها هاي حتى هي. غنديرو browse، ندخلو HD Player. فين هو HD Player؟ اللي هو هذا، داير له انا déjà add، فهمتي، راه كاين. من بعد غتمشيو لل processeur. هذا الدراري ما نقدرش نشرح لكم دابا، راه داير فيديو عليه، فهمتي، راه داير فيديو عليه، تدخلوا لل chaîne غتلقاوه. بالنسبة للاعداد ديال ال aim وكذا، ال aim يمكن هذا كنقول لكم كل واحد وال setting اللي كتجي مع يدو، هذا خليوها في بالكم. ما يجيش واحد يقول لكم جبت لكم احسن اعدادات في الكون، واخا انا شي مرات كنديرها، ولكن على قبل les vues الصراحه، من نجي فهمتي نجيكم نيشان على قبل دوك 100 مشاهده، يكون عندي شي مشاهدين بعدا. المهم ما كاينش شي واحد يعطيك ال setting اللي يجي معاك انت، ما كايناش هذه، ما كايناش. انا راه كنلعب ب sensi ثقيله، راه الا ما كنتيش مولف كتلعب ب sensi ثقيلة في les games الاخرين، الا كنتو كتلعبوا بعدا games اخرين PC، الاغلبية فيكم كيلعبوا فري فاير، الا ما كنتيش مولف راه تجيك صعيبه. راه انا كنت كنقصر quinze، كنت كنقصر DPI هابط وكلشي ثقيل، فهمتو، وفي كاع les games كنقصر ب sensi ثقيله، ما عنديش. ما داكشي علاش شي مرات كنتعكل في الثلجه وكذا، كنجي نهبط ال M كيهبطش دغيا، فهمتي؟ ال mouvement عندي ثقيل حيت عندي اصلا sensi ثقيل، فهمتي؟ بغيتي aim راه خصك sensi ثقيل باش ميبقاش يطلع لك ال aim فوق الراس، باش تشوف ال aim ديالك clean. بالنسبة لل setting، نعطيكم ال setting ديالي اخويا، يلاه والله نعطيكم ال setting ديالي برا. كلشي zéro، كلشي zéro، كلشي zéro، كلشي zéro. هنا داير 1.1 في ال X، وداير 0.42 في ال Y، وداير 400 في ال DPI. هذا هو ال setting ديال دابا. داكشي علاش انا كندور l'écran بشويه. دابا راه كتبان لكم كندور بزاف، راه كنحرك ال souris من الطرف حتى للطرف ديال ال tablette. donc نتمنى يعجبكم الفيديو الدراري، وكلشي غنخليه لكم لتحت في ال description. باش تقولوا لي فين كاين lien، عطيني لي، اشرح جيدا، اشرح جيدا، لا تعمل اختصار روابط. خويا باغي ندير اختصار روابط اخويا، الشيء ما كندخل منها والو. اللهم ندخلو شي حاجة من داك اختصار الروابط. ما بغيتيش اخويا قلب على داكشي راسك تلقاه. و peace الله الدراري، الله يعاونكم، راه في الناس تهلا.